Bon, moi, je sais pas ce qui se passe. مشيت الصباح لعند الكوافور. السيده اللي صايبته ليا elle me l'a totalement foiré, hein. Et ça m'apprendra à aller voir un autre coiffeur, moi mon coiffeur ami. Bon, bref, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Alors, اليوم غندير لكم une vidéo اللي كنتو كتسناو depuis très longtemps اللي هي un make-up hyper méga naturel و simple وسهل اللي تقدروا ديروه في داركم فاش يلاه تفيقوا الصباح في ضرب 5 دقائق. Ça va pas vous prendre beaucoup de temps, ماشي بزاف ديال لي برودوي. J'espère يعجبكم. Donc voilà, انا يلاه غسلت وجهي دابا ورطبتو دابا غندوزو للميكاب. Let's go. Alors اول حاجه غنديرها بدايه غادي نشد هذا الشعر هذا باسكو اليوم فريمون عصبني. نمشيو للكوافور نقادو الشعر باش نصايبو الفيديو نبانو الناس زوينين ومقادين وزعما باك تو سكول ولبست لكم زعما تيشيرت ديال المدرسه وداكشي بغيف. مي اون با فوغي المهم با تري غراف. دونك اول حاجه كيما قلت لكم هي رطبت البشره ديالي. وشوفوا البنات واخا تفيقوا الصباح بكري راه شوفوا ما ديروش الميك اب ورطبوا وجهكم فريمون راه هو السر تاع الجماليه تاع البشره ديالكم. سي فريمون اون ايتاب ان با باسكو ضروري ترطبوا وجهكم بحال ضروري. دابا غادي ندوز لا باز. الوغ حنا عارفين فاش كنمشيو للمدرسه ولا للخدمه كنبقاو نهار كامل برا و نا با لو طون دو سو ريبودري وداكشي. دونك انايا كنصحكم انكم تستعملوا اون باز كريم اساس ماشي كريم اساس هذا كريم اساس هو فون دو تان. مهم باز قبل من الفون تان وانا كنستعمل هذه ديال جولدن روز. سي اون هذه باز اللي هي ماتيفيونت وكتحيد لي بور. دونك فوالا ما كتخليكمش ما كتخليش وجهكم يتيدم في وسط النهار. وهذه فريمون زوينه الصراحه كتعجبني بزاف. دونك غادي ناخذ منها تو بتي بو بحال هكا فريمون غير شويه وغادي ندير غير في البلايص اللي كنبدا نبريي فيهم. دونك هنا وهنا. ودابا مرحله الفون دو تان. الوغ انا عندي لكم جوج اختيارات بوغ الناس اللي كيبغيو تغطيه اللي هي فريمون خفيفه بحال اون بيبي كريم اون سي سي كريم. جيت لكم بهذه لا بيبي كريم دو شي جولدن روز. هذه يلاه جو لي تيستي هذه واحد صافي اون سيمين وانا جو لا تيست. انا جو سوي با دو تو بيبي كريم سي سي كريم وداكشي عرفتوني فيو كو عندي لي سيكاتريس داكنو مالوغوزمون سورتو فهاد الايامات وقعولي بزاف التهابات في مابو كتخصني واحد التغطيه اللي هي شويه كبار. مي فاش ما كيكونش فيا فريمون اللي يدير فون دو تان ولا اللي يدير كريم اساس كنت كندير هذه لا بيبي كريم. والصراحه فريمون زوينه بزاف كتخلي لكم وجهكم بحال اون بود بيش كتخليه مرطب كتخليه فريمون زوين. دونك فوالا بوغ الناس اللي ما كيبغيوش يديروا فون دو تان كل نهار نديروا هذه راه فريمون زوينه. دونك فوالا سينو بوغ الناس اللي بحالي اللي كيبغيو شويه ديال التغطيه كوميم اللي كيبغيو الوجه يكون كوميم شويه با مال لو فون تان توجور دو لا مارك جولدن روز حتى شويه ما عرفتش كاين ليا. Bon ben c'était mon dentiste. غدا عندي رونديفو مع العشرة ونص الصباح. My god. Donc reprenons. غادي ندير لو فون دو تان وهذا بالضبط علاش فريمون كيعجبني و صافي بليزيور موا وانا جو لو تيست صراحه. المهم انا عرفتوني جو سويتش انتر لي فون تان مي بور جو مي سوي دي بور الخدمه بور القرايه خصنا كوميم لو تاي يبقى مات ما يبريش بزاف وشي حاجه اللي با با بوجي بوندون لا جورني تو. وجاني بلي هذا هو اللي كيعمر هاد لي كونديسيون. دونك سي لو توتال كوفر 2 in 1 فاونديشن اند كونسيلر. وعلاش بالضبط عاوتاني اختاريت لكم هذا سورتو بور الناس اللي يسمى لو ماتان اللي كيمشيو للخدمه الصباح واللي كيمشيو يقراو الصباح. فهذا كيدير لكم اون ميم طون كريم اساس و اون ميم طون خافي الهالات سكي جينيال. دونك ان سول كو بحال درتو فون دو تان و انتي سيرن و كتختصدوا الوقت و كتختصدوا اوسي لي برودوي. بريف هذا صراحه تيعجبني. انا بور لانستون جوتيليز لا تان 07 ناتورال ولكن فاش كنبيض كنولي ندير واخا صراحه دابا هادي راه كتجيني تو بتي بو فونسي مي سي با غراف حتى جو سوي ان تران دو ديبرونزي. و فاش كنبيض كنولي ندير لا تانت الموند. الوغ غادي نستعملو بالبيوتي بلندر ديالي اي بيان سور نتوما راه عندكم الاختيار سوا ديروه بلي بون سوا ديروه بالبانسو. نتوما كيما كتشوفوا كيتخدم تري فاسيلمون سور لا بو زيرو ماتيير فريمون ما كيبانش بلي راكم دايرين ان فونتان. الي تري كورون ها هو دا كاموفلا كاع مي سيكاتريس وكاع دوك الحبيبات اللي كانوا عندي. بون غادي نهبط هنايا شي شويه غير باش ما تكونش عندي ديك لا ديماركاسيون. صراحه انا هاد الفونطه تعجبني. دونك غادي نجي نعاود ناخذ غير شي شويه هنايا وندير في الهالات ديالي هنايا. او كيما كتشوفوا كيخفي الهالات فريمون كوم ان انتيسير. لا كورونس ديالو واعره بزاف. واللي كيعجبني في هاد الفون دو تان سي كو كيبقى
كندوز به النهار كامل فريمون نهار كامل ما كيتحرك ما حتى حاجه كيبقى بحال يلاه درتو فهادشي اللي كيعجبني. بيان سور في الاخر ديال لا جورني ضروري كنلقى راسي شويه بديت كنبري هنايا عادي جي لا فوا غراس انا عندي بشره دهنيه حاجه عاديه ولكن زوين فريمون تيقوني زوين انا تيعجبني. اذا دوت لي مانيير هاد لا فيديو راني درت لكم دو ميك اب اللي تقدروا تلقاوه هنا في المغرب ساهل ماهل وغندير لكم اوسي واحد السيت ويب اللي انا كنتقدم عنده الماكياج اللي فيه كاع الماركات فيه بيس فيه ايسونس كاتريس جولدن روز اكسترا سميتو كاليستا هو منين كنتقدى انايا صراحه عنده كاع الماركات وداكشي زوين ورخيص داكشي المهم فوالا جيسبر يعجبكم الحال. دونك دابا غادي نثبت كلشي وغادي نجي نثبت بلا بودر ديال بيبي كوزميتيك دونك هاد في لا مارك ديال بيبي كوزميتيك كامله ديال الحاجه الوحيده اللي كتعجبني عندهم هي فريمون زوينه لا بودر و لي روج عليك صراحه هما زوينين. دونك اون فينير فيكسي تو سا ناخذ ان بانسو هذا كبير اوب و ناخذ هي شويه ونجي نثبت كاع هادشي. وإلا عندكم نتوما البشره دهنيه كثروا شويه لا بودر هنا وفات البلاصه هذه ديال لا زون تي. هانتوما قولوا لي حد الان كيفاش جاكم لو تان ديالي انا صراحه جميل. غادي نديرهم غادي نجيو نسخنوا شويه الدجاج شويه حيت شوفوا شحال بلقى والله الا بلاقيت كنحمس فاش كنبدا نبيض. في الصيف كنكون فرحانه وناشطه كنكون مشمشه اون فوا كنبدا نبيض صافي تيطلع ليا الدم. دونك غادي نجي نستعمل هاد الكونتورين اولا هاد نقولوا بودر دو سولاي ديال ايسونس هادي الصراحه البنات شنقول لكم سان بيغ بونور كتعجبني بزاف ريحتها فيها ريحه الكوكو كتحمق وشوفوا قداش جديديه فريمون رينقد وجهي ورخيصه وزوينه بزاف. دونك غادي نجي نستعملها نيت بهاد البانسو هذا ديالها ديال ايسونس تاع ايسونس صراحه سيتي اون تري بيل ديكوفيرت الصراحه هي سيت ما فيك حاجه. دونك فوالا غادي نجيو غير نسخنو شويه بحال هكا حيت بغينا كوميم ان تروك ناتوريل ما بغيناش نبانو بولق وصافي. ما نساوش الجبهه حتى هي ضروريه ديروا لو غابيل في الشبه. فوالا بوغ لو تان صراحه بوغ المعكازات سوا يخليو بحال هكا غير يزيدوا روج اليفغ وماسكارا ويخرجوا سوا يزيدوا دو بلاش وواحد شويه لايلايتر باش نعطيوكم مشات الحيويه لهاد الوجه هذا tout en restant bien sûr dans la légèreté. دونك غادي نختار انا اختاريت لكم هاد لو بلوش هذا ديال كاتريس وعلاش بالضبط هذا ديال كاتريس حيت ديجا اللون ديالو كيحمقني واعر سميتو راند ذا وورلد سي لو 040 بيري تيعجبني فريمون بزاف زوين وناتوريل وكيعطي بون مين فريمون بحال ما دايريش كاع البلوش نتوما ضحكوا ما ديريش فيها هكا. لايلايتر دابا الوغ بور لايلايتر انا اختاريت لكم مون لايلايتر فافوري صراحه اللي متواجد في السوق والثمن ديالو فريمون مناسب ولا مارك راكم كاملين كتعرفوها ميمكنش تكونوا ما كتعرفوهاش هو هذا لو دايموند ايلاينر ديال بيس كوزميتيك كيجي على هذا الشكل. من نهار خديته من عند كاليستا وليت كنستعمل غير هو صراحه. دونك ناخذو غير فريمون غير شويه هكا تو بتي بو هنايا شتو غير شويه ساليس ما غادي نزيد حتى حاجه. غندوز لإينيا تا هما تري فاسيل غنحجباني انا راكم كتعرفوا معكازه ديال الحجبان ما كيعجبنيش الزاير الحجباني دونك جبت لكم بالحد ديالي هذا جو لي ديجا مونطري سي لو برو كولور ماسكارا ملون وكيتثبت الحجبان ديال حتى هو جولدن روز وريتكم بزاف لي تروك تاع جولدن روز صراحه سي المارك فريمون اللي كتعجبني. ومع دابا يلاه جي روسو واحد لي برودوي ديالهم وليت كنستعملها غير هي هاد الايامات مي زوين والله. دونك هذا الماسكارا في لا كولور 06 مع دابا في الوقت كندير 04 فاش كان شعري مفتوح دابا شعري ملي فتح ملي غلاق درت تندير لا تان 06. دونك غادي نجي نمشط غير هكا هانتوما كي كتشوفوا ها كي كيلون شفتوا كي كيلون الحاجب فريمون زوين غير بور الفيديو ني ان بو دو غير باش ما يبقاش يبان كلير سومي باش نعطيه واحد شويه الشيب انا باش نبقى نحمق راسي انايا مع الصباح يلا فايقه غنمشي نخدم ولا هذا بارا قاد الحاجب ارا جيب ديك لابوماد باز الناس اللي تيديروا. انا جي دي زامي كانوا عندي صحاباتي في المدرسه ما كيجيو ما كيدخلوا لونفيا ولا حتى كيكون داك الحاجب داير طق طق بالكونتورينغ ديالو بلا بوماد بلا هايلايتر هنايا تحت كنقولوا نار يلا صبر عندكم ولا زعما فريمون يلونفو باش نبقى انايا الصباح عاد نبقى نقاد في الحاجب ديالي وداكشي شويه صعيبه. دونك فوالا سي فيني دابا العينين ما غندير حتى حاجه فريمون ما غندير حتى حاجه. غناخذ هذا اللي درت به قبيله الكونتورين وغادي ناخذ
فينا ناخذ هذا الجوج ما فيش نصايب عويناتي. دونك سي ان بانسو هذا استومبور دو شي زويفا. هذا هو احسن بانسو عندي استومبور واعر. سي لو لوكس كريز 228 ديال زويفا واعر. هذا ان شاء الله كي غنمشي شي سيفورا غنعاود نشري منه واحد 3 ولا 4 حيت فريمون زوين. دونك هانتوما غنشد وغادي نبدا ندمج هنايا غير شويه باش ما تبقاش ديك لابوبيير ديالي هكاك بيضه. والصباح اون فيت فاش كنفيقوا العين كتكون شويه حمراء. هاد العمليه علاش هي مهمه فاش كتفيقوا الصباح باش كتكونوا غادي تقراو ولا غادي نخدموا. فاش لا كتفيقوا العينين كيكونوا شويه مازال حمرين ولا بوبيير ديالنا كتكون بيضاء. المهم بو الناس اللي بويض بحالي كتكون هي شويه بيضاء. دونك داك الحموره سا كونتراست افيك البيوضه ديال لابو ديالنا وكتولي تعطي بوكو بلو روج. هادي كيولي يعطي كتولي تبان العين حمراء اكثر حيت كاين داك لو كونتراست. الا جيتو بو غير شوفي غير شي شويه هكا لا بوبيير ما كيبقاش داك لو كونتراست كتولي تبان موان روج. والله ديروها وغادي تشوفوا. انا والله لا هذه واحد السر ديالي انا كاع بارطاجيت معكم السر. شتو مي فوالا شتو فريمون غير هكا بشي شويه. دونك فوالا هادشي اللي كندير للعينيا. ابري بيان سور جو سي كو حتى حدا فيكم ما كتقدر تمشي بلا ماسكارا. المهم بو الناس اللي كيتماكياو لو ماسكارا ايطاب اللي هي ضروريه. انا ما غاديش ندير دابا حيت دايره لي زيكستنسيون ديال ما كايناش. مي قلت لكم جوج اللي غادي يعجبكم جو سوي سيغ اي سيرتين. لو جولدن روز بانوراميك لاشز. ما كاينلاش نهضر فراسكم. نقول لكم ان تريك بيني وبينكم ما تمشوش تقولوها لشي واحد. من نهار فوز اون اي بارلي لو بانوراميك لاشز ايت اون روبتور في المغرب كامل. وحق الله العظيم كرويي مو جو جور سور لا تيت de ma mère. وشكون اللي قال لي هادشي؟ الكوميرسيال ديال جولدن روز. ايماجيني تيلمون انا بدا تقتو فيا الحمد لله وميرسي بوكو حيت تقتو فيا ومشيتو خديتو هاد البانوراميك لاشز وتيلمون نتوما عجبكم و لافي ريكوموندي اوتور دو فو كو نيون ا بلو. دونك فريمون دابا الا بغيتو انا خاصكم توصيو عليه المغازا اللي حداكم. بون فو بوفي لو روتروفي ان بو بارتو سور كاليستا سور هنا في ايرا بوتي بور الناس ديال فاس في لي زينابيل في لي فيرجين اكسيتيرا. هذا هو التوب 1. انا كتعرفوني كنت كندير الباد غالبانغ ديال بينيفيت كنت كندير البيتر ذان سكس ديال تو فيس كنت كندير اوسي لو بانوراميك اكستاتيك لو بارادايس اكستاتيك ديال لوريال. مي هذا جا دالهم بالكو نمبر 1. والله هذا واعر. الا ديجا في سي بروف رجعوا لي فيديو توتو ديالي القدام غتشوفوا لي افون ابري. هذا خطير. اي سينو سي جامي خاصكم ضروري الماسكارا وما لقيتوش لو بانوراميك لاشز ديال جولدن روز سيرو هذا ديال ايسانس. بون هذا ديال ايسانس il est un peu moins cher et c'est le You Better Work. ولكن عندكم You Better Work فيه دو فيرسيون فيه لو فوليوم et فيه لا لونغور. دونك هذا سي لو فوليوم. ردوا معايا زقيو معايا سي لو فوليوم ماشي لو لونغور. هذا لو فوليوم بيبيت واعر. هادي لا بروس ديالو بحال هكا. لو بانوراميك لاشز لا بروس ديالو هي لا بروس سي لا ميم بروس ديال بيتر ذان سكس. ديجا وريتها لكم اون فيديو سي لا ميم بروس. تقول بيتر ذان سكس غير جواب بانوراميك لاشز. دونك فوالا سي فوز افي بوزوان دان ماسكارا اللي ما كيبقاش يسيب لكم هنايا. جو بونس ils sont tous les deux waterproof. هذا waterproof je suis sûre. هذا je sais pas. مي ماسكارا اللي غيدير لكم لا لونغور ولو فوليوم واللي غيعطيكم واحد لو ريغار دو بيشو كلشي فاش غيشوف الميك اب ديالكم غيقول لكم اشنا هو الماسكارا اللي درتي. ما تعطيهمش السر مي كلشي غيسولكم عليه. خذوا هاد لي دو. الى بانوراميك لاشز فيرست ومن بعدو لو يو بيتر ورك. واعرين شوفوا واعرين يسون با شير. هذا واخا داير 70 ولا مع 80 درهم وهذا 35 40 شي حاجه بحال هكا. هادو توب. الا باسون اوتر شوز دابا خلينا ندير ليبس. الوغ بور لي ليبس الوغ صراحه انايا فاش كنت كنمشي للمدرسه ولا حتى فاش كنكون غادا للخدمه كندير بوم اليف. ماشي ديما كندير ولكن صراحه دي فوا فاش كنعرف بلي غندير دي ستوري وداكشي كندير روج اليف. دونك سي فو فولي با ميت دو روج اليف ديروا بوم اليف. ما تمشيوش شفايفكم هكا خاويين سي با بيان باسكو كيتقشروا كيوليو يتحفروا. ديما فوز هيدغاتي فو لير ما تمشيوش بلا والو. Et sinon si vous voulez un rouge à lèvres, alors بلاتي نديرو un soft mat, quelque chose qui sera naturel واللي تكون مات اللي elle va tenir و un nude وبلاتي. alors hop
بون جولدن روز عاوتاني صراحه لي صوفت مات ديالهم واعرين عندهم واحد الكولور فنين نبدلو شويه من جولدن روز درنا بزاف تاع لي تروك جولدن روز في هاد الفيديو يلا نوريكم كل شوز اخرى من غير جولدن روز عندنا كيس مي ميك اب ميلانو alors نوريكم دو عندنا بعدا ديجا توب 1 لي سوفت مات ديال جولدن روز واعرين خاص فيهم لي كولور فنين ابخي كاينين لي لوكس ليبس هادو ديال بيس جداد دي روج على جداد اون ريزان سي دي سيمي مات هاكا هادو فريمون زوينين اي سينو عاوتاني لا نوفوتي دابا اوني فريمون دون لا نوفوتي هادو ديال كيس مي ميك اب ميلانو صراحه زوينين بزاف دونك انا عندي واحد لا كولور تعجبني كيس مي حقا عندي اوسي هادو لي ليبستيك بانسول تاع كيس مي جو نديرو اون في سا سي دي روج ا ليفر كريون لي مات ولي كوميم سوف دونك اون فا فيغ سا نيس نجربو ما عمري جربتو نجربو معاكم Je sais pas كيفاش كيبان لكم en caméra mais انا je kiffe c'est le perfect nude ouais il est pas très soft mais c'est hyper hydratant vraiment زوين عرفتو vraiment هاد لا مارك Kiss Me Makeup Milano والله لا سي une découverte صراحه c'est très nouveau ما عرفت فاش غنحط هاد لا فيديو غيكون خرج لو كراش تيست ديالها ولا مازال mais je vous ai filmé un crash test الا كان تحط غنحطو لكم en barre d'infos ouais vraiment زوين بزاف c'est le lipstick pencil en teinte couleur noisettier c'est une couleur noisette كان انا j'aime beaucoup et voilà سالينا الميك اب قولوا لي كيفاش جاكم بلاتي نحيدو هادشي ونتقادو نسينا اون ايتاب بلاتي نتوما كتشوفوه من مورايا فيكساتور نسينا ما نفيكسيوش هادشي فوالا ضروري تفيكسيو البنات راه تبعكم من لونغ جورني في الخدمه والقرايه ضروري من لو فيكساتور دونك لا فيديو تيرميني جيسبر تكون عجبتكم جيسبر تكونوا دوزو كي زوينه معايا الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم قولوا لي ان كومونتير شنو هما لي فيديو اللي تبغوا تشوفوا من هنايا لقدام فريمون جيسي دو فير دي زيفور في لي فيديو و فوالا قولوا لي كيفاش جاكم الميك اب جيسيري دو فو ليستي كاع لي تروك اللي جي اوتيليزي في بار دانفو فين تقدروا تلقاوهم دونك فوالا جو في دي انورم بيزون نتلاقاو تري بروشين ان شاء الله في نوفيل فيديو هنا sur la chaîne و ما تنساوش لايك سبسكرايب و فعلوا الجرس ديال لي نوتيفيكاسيون باش اشاك فوا نحط لكم une nouvelle vidéo هنا sur la chaîne طلع لكم une petite notification تقول هاي هنا راه حطيت une nouvelle vidéo تروح شوف دونك فوالا جو في دي بيزو à la prochaine. Bye.